السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا كاع لاباس. توفى واحد الاب تاع واحد الصديق تاعنا، ربي يرحمه ان شاء الله، ادعوا له بالرحمة خاوتي. المهم خاوتي، هذا الصديق تاعنا باباه مرض له، دار السبيطار. هيا دار السبيطار، ضرب يومين هكذاك، ما بالي شحال ومرض مسكين، ربي يرحمه ان شاء الله. هيا سمعنا في التليفون باللي voilà بابات فلان مات، رحنا ليه للسبيطار. راك تعرف البكا وكذا منا والابسي، راك تعرفوا حاله تاع الموت كيفاش تجي. المهم كيفاش نديروا باش نخرجوه؟ قال لك لازم اجراءات. رحنا درنا اجراءات، طيحنا من بلديه، اجري منا طبيب سني كذا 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 منا يا c'est bon، جبنا الورقة باش نرفدوه. قلنا لهم يا اخي باش ندوه، قال لك يا ودي طلعوا الفوق ال deuxième، يطلعوا اربعة ولا خمسة باش يطلعوا يجيبوه يرفدوه. طلعنا لل deuxième étage. انا واش داير في بالي؟ داير في بالي بلي كي نطلع الفوق نلقاوه وحده في chambre. قال زعما هذا السيد توفى، يجبدوه يحطوه وحده في chambre، نجو حنا نرفدوه. كي طلعنا لقيناه في وسط المرضى، المرضى من هنايا من هنايا من هنايا، واحد بالسيروم، واحد ب l'appareil، واحد كذا، وكاع قاعدين يغزروا فينا وكاع قاعدين يغزروا في هذاك المريض اللي في وسطهم اللي كان معاهم، يعني كان دار معاهم يومين وراهم شافوه باللي مات. وجينا حنا باش نرفدوه. كي جينا باش نرفدوه automatiquement تعرف ارفد منا، بالك بالك راسو، بالك كذا بالك كذا. يعني اولا انا ناثروا على المرضى هذه وحده، واثنين ناثروا على النفسية تاع المرضى، يعني كي يشوف باللي هذا صاحبه هذا مات، هاك فاهم، يعني ناثروا عليه، يعني parce que علاش؟ الشفاء هذا 50% معنوي و50% طبي، يعني طبي هو دواء وكذا و et cetera وكذا، و50% معنوي. يعني دوك انا نشوف بلي دوك المرضى هذوك اذا كان بالك عنده واحد امل في ثقة في الله، وكان هذه نفس هذه نفس هذه نفس، ما تقوليش نفس هذا شعور انسان، هذا قلبه لحمه، يقدر يحس كذا، يقدر كذا. هذا ما كاش من زعما تقول لي لا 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 قوي وشخصي، ما كانش. كاين امور وين الانسان لازم يتحسس. يعني دوك المريض هذاك اذا كان راح يشفى، c'est bon، كان عنده امل يشوف هذاك الامر هذاك ويأثر عليه، يعني هذاك الامر يأثر على النفسية تاع المريض صراحة. وحنا قاعدين نعيطوا شد منا شد منا، وشوف فيه كيفاش مغلف ورايح وكذا ومنايا، يعني هذا الشيء اثر على المريض هذا. normalement نتوما يا المؤسسات هذوما تاع normalement انسان اذا مات، نتوما يا طبو يا الفرامله ويا كذا ومنايا، يعني باش تحافظوا على النفسية تاع المريض، يعني باش المريض هذايا ما يتحسسش وما يتاثرش. normalement انسان كي يموت ما تحلبوهمش كاع، ما يفيقوش كاع باللي مات. قال هاي شنو ندوه عندهم اللي نبدلوا له chambre parce que لازم ندوه، ما نحلبوش كاع، ندوه نبدلوا له chambre، نحطوه وحده باش كي يجوا ماليه يرفدوه ما ياثروش على النفسية تاع المريض. يعني الشيء هذا راه ياثر على النفسية تاع المريض صراحة صراحة. دوك إذا أنت طبيب ولا فرملي ولا كذا، والفت ال choc والف كذا ومن انت راك صحيح. دوك أنا راني رحت، أنا راني صحيح الحمد لله، ما نقولكش ما تأثرش parce que كاع نموتوا كاع نروحوا ليها. يعني كي تشوف إنسان كيفاش ترفد فيه، كيفاش يموت، كيفاش تشوف الدنيا بلي ما كاين والو، إيه نعلبوا الحقد ونعلبوا الحسد ونعلبوا كلش، راك فاهم. بصح كي تكون مريض وتروح تكون presque حاله كيما هو، autant حطيتهم في ال chambre presque نتوما كاع حالات كيف كيف. يعني انت كي تكون مريض ورايح وتسمع شغل، دوك تسمع واحد انت مريض السكر ويقولوا لك باللي والله غير فلان مات بالسكر، يا automatiquement يحكمك توسويس، وهذاك التوسويس ياثر عليك. كنت قادر تشرب دواء زايد، قادر كذا، قادر من هنايا، يعني قادر بالكلام اللي سمعته هذاك زدت تمرض اكثر واكثر. يعني نتمنى منكم يا المؤسسات يا اصحاب السبيطارات، يعني ماذا بكم انسان كيموت ما لم يفيق المريض سيخموا على النفسية تاع المريض. راني نقول لك ونعاود لك، شفاء المريض 50% معنويا و50% طبيا. يعني ماذا بكم هذا الانسان كيموت ما تفيقوش صحابه كاع، قال كدا مركتب بلا بلا sans panique، كان نبدلوا له بلاصة، نبدلوا له chambre كدا من هنايا، ادوه من هنا خلاص، ما يفيقوا كاع باللي مات هكا، باش au moins المريض هذاك ما يحش روحو، يعني ما تقاش نفسيته. وثانيا ما يجوش الناس يترفد، راه يدير ضجيج على المريض صراحة. حنا كي دخلنا تقول رانا في السوق، بالك بالك رفد من النار، شدوه، اسمع دير كذا دير كذا، بالك راسو، بالك الاخر يبكي، الاخر كذا، راك فاهم، وليدو يرفد فيه، حنا نردو يعنق ويبكي والمرضى يشوفوا، راك فاهم. يعني هذا الشيء ماهوش مليح صراحة. ما نطلب منكم يعني تبدلوا هذه العقلية هذه وهذا ال système اللي راكم تسيروا به. يعني ماذا بينا انسان كي يمرض ويكون في وسط المرضى ويموت بلا ما يفيق المريض، ما يسمع ما يفيق، باش نحافظوا على النفسية تاع المريض. ماذا بينا احنا المريض كي يدخل، ان شاء الله ربي يشافي كاع المرضى ويشافي لكم والديكم وخاوتكم وكذا ويعافينا ويعافيكم، باش هذاك المريض هذاك اللي راهو يشوف ما يتحسسش وما يتاثرش. parce que نزيد نقولها لك ونعاودها لك 7000 خطره، شفاء المريض 50% معنويا و50% طبيا. يعني المعنوية انتم تخدموا عليها والطبية انتم تخدموا عليها. يعني هذاك الانسان مات بلا ما يفيقوا الناس، عرفتوا تديه من ليها، قال له نبدلوا له ال chambre، خلي المريض يسمع بلي نبدلوا له ال chambre برك، ادهم ليها ويجوا ماله يرفدوه وكذا، حتى كيبكوا عند راسه ولا كذا، ما ياثرش نفسية المريض. ويعطيكم الصحة، بارك الله فيكم، ان شاء الله يوصلنا ال message تاعنا، والسلام عليكم.